أسعد الله أيامكم بكل خير ومحبة ومودة أعزائي المشاهدين والمتابعين. اليوم إن شاء الله راح أسوي ساندويتش محشى بالجبن والبصل ومحشى دجاج بالذرة والجبن أيضا. هسه راح تشوفون الطريقة. أول شي راح أخلي مي دافية. هاي العجينة. أول شي راح نبلش بالعجينة. خمرة، حطينا كوب مي دافي، خمرة، شكر، ملح أكيد ما ننسى، ملعقة خاثر أو لبن انتو شو تحبون تسموه، ملعقة. هسه راح أجيب ربع كوب دهن، أي دهن تحبون، زيت زيتون أو ذرة، ربع كوب زيت. هسه راح أمزجه، وأنا محضرة 3 أكواب طحين. بسم الله. إذا احتاجينا بعد مي نخلي. هسه راح أخلي الطحين 3 أكواب. هسه راح أبدي أعجنها بيدي. طبعا هاي العجينة لا هي قوية زايد ولا هي تلزق. شوفوها، يحتاج لها بعد عجن. كل ما تنعجن تصير أحسن. طبعا المقادير فيه. راح أعجنها وأخليها تختمر. بعد ما اختمرت العجينة قطعناها إلى شنك. هاي حضرت الجبن الكريمي، وهاي اللبنة بالزعتر، وهذا بصل. حطيت طحين، راح أطرق، راح أسوي مثل السندويشة، ما نطرقها زايد. ما راح أطرقها زايد، أنا أريد شوية بيها ثخن. الله أكبر. شوية بعد منه. ها هي. راح أخلي جبن كريمي من جهة فقط. طبعا ما من أخلي أسدها هاي الجبن، راح فقط بس هيك أخليها، ما أطرقها ولا أضغط عليها. هسه شنو، شوية من فوق راح أدهنها. ليش دهنتها؟ لا أقدر أخلي شرائح من البصل. اللي ما يحب البصل بكيفه. وراح أخلي جبن موزاريلا. شوفوا، وأخليها بالصينية. أنا مجهزة الصينية ومشغلة الفرن. هسه راح أخليها بالصينية. طرقتها قطعة ثانية راح أخلي لبنة. هاي اللبنة طعم الزعتر، خليتها. راح أطبقها مثل ما قلت لكم، يعني مو قوي. وهاي هنا شوية فوق هنخلي من شرائح من البصل. وقلت لكم اللي ما يحب البصل بكيفه لا يخلي. شوف هو شي يحب يخلي. يعني هي راح تنشوي. وراح أخلي جبن. أكمل البقية إن شاء الله وأشوفكم الصينية. هاي جهزت الصينية. حطيت
طبعا خليت نص بيهن بصل ونص، لأن أكو ما يحبون البصل. فهسه راح أخليها بالفرن وأشوف المدة اللي راح يستوي بيها. وراها راح أسوي صلصة عفوا دجاج أحمسه، ورا ما يسوي أحشيه، انتظر باقي الوصفات. هسه بديت أحمس الدجاج لأكمل الوصفة. بعدين هسه راح أخلي البصل بس شوية يحمس. طبعا خليت البصل، راح أخلي فلفل أسود، كزبرة ناشفة، ثوم باودر، بابريكا حمراء، ملح هسه أخلي بس شوي خليه يتحمس. تنقل المكونات، شوية وارجع. طبعا على نار هادئة، منصي النار ليستوي. بس خليت ملعقتين مايونيز. هسه راح اخلي خردل قليل، وراح اخلي كاتشب بارد حار انتو اللي تحبوه، راح اخليه بارد. راح اخلي جبن، نقط من الجبن الكريمي راح اخليه فوق. طبعا شوفوها بدأت تستوي وشلون ارتفعت، تقريبا تصير مثل الصمونة. الجبن يموع. هسه راح اخلي شوية جبن موزاريلا قليل، وراح اطفيه. هي على حرارة الطاوة راح يذوب. بس اقلبه نجي المكونات. طبعا طعمها كلش طيب. طبعا انا من نص النار اريد يستوي على كيف انا ما يحترق او يتجاب. اريد الدجاج يتلبس بهاي المكونات كلها بدون ما يشوف شلون مستوي. شوف مطة الجبن. طبعا انا هسه مطفيته بارد بس يستوي الصمون او السندويش. ان شاء الله احشيه بهاي المزيج. طبعا مدة الشواء 20 دقيقة بالضبط. طبعا الريحة كلش طيبة. انتظر انه يبرد لاقدر احشيه بصلصة او حشوة الدجاج. شلون شكله حلو. راح انتظر اعوفه بعد 10 دقائق يبرد لاقدر افتحه. شوفوا بردت. هسه راح ابدي احشيها. طبعا جهزن سندويشات، حطيت فيها شرايح من الخس والطماطة. شوف شكلها شلون حلو. شوف الداخل. ان شاء الله عجبتكم. لا تنسونا من الاشتراك والاعجاب والمشاركة. انتظرونا بأكلة قادمة ان شاء الله.